هنا تستطيع أن تسبح دون أن تتعلم السباحة. هنا أنقى هواء في العالم. هنا عاش قوم لوط وماتوا. هنا مياه شافية تخرج من وسط ملح أجاج. حتى الطين هنا له كثير من المنافع لجمال البشرة ونضارتها. تعالوا بنا في رحلة إلى بحر الأعاجيب الذي كان شاهدا على عذاب قوم لوط. أهلا بكم وكل التحية لحضراتكم. على سطح الكرة الأرضية أماكن عديدة تثير الدهشة والعجب، إلا أنها جميعا لا تماثل هذا البحر العجيب الذي احتار في شأنه الجميع، حتى أن كثير من العلماء ضربوا الأخماس في الأسداس من فرط حيرتهم. وما عرف عنه حتى الآن ليس سوى غيض من فيض، حيث لا يزال يحمل الكثير من الأسرار التي لم يكشف عنها النقاب بعد. لقد نسج حوله القدماء الحكايات والأساطير، وله في كتب الديانات السماوية نصيب. إنه أخفض بقعة على وجه المعمورة، لا تحتاج السباحة فيه إلى مهارة، في حين أن الغوص صعب للغاية. تشكيله الجيولوجي يثير العجب العجاب، وعيون المياه الشافية التي تخرج من الملح الأجاج مثيرة للدهشة. كل ما فيه عجيب ومثير ومحير في آن. لقد ارتبط البحر الميت قديما بقوم لوط الذين ينتسبون إلى نبي الله لوط عليه السلام، ابن شقيق أبو الأنبياء إبراهيم عليه السلام. وبحسب المصادر التاريخية فقد هاجر من العراق إلى الشام في القرن ال13 قبل الميلاد. وأصل قوم لوط عربي قحطاني، حيث أنهم جاءوا من جزيرة العرب إبان الهجرات الأولى، وسكنوا منطقة جنوب البحر الميت، وقصتهم معروفة. فقد ورد ذكرهم في القرآن الكريم 27 مرة في 14 سورة، كما ورد ذكرهم في التوراة والإنجيل. وتشير حفريات أثرية مكتشفة أن منطقة البحر الميت وبخاصة الجهة الجنوبية كانت مركزا حضاريا على مفترق طرق الشام خلال الألفية الثالثة قبل الميلاد، حيث كانت المدن الخمس المزدهرة هي سدوم وعمورية وذغر وأدمة وصديم. وقد تم العثور على مقبرة تصنف بأنها الأكبر في تاريخ الشرق القديم. وكانت أبحاث ودراسات علمية قد أفضت إلى أن هذه المنطقة شهدت خسفا ودمارا لحضارة كانت قائمة حتى أواخر الألف الثاني قبل الميلاد، وهي ذات الفترة التي أشارت إليها الكتب السماوية عن قوم لوط. وبالقرب من شواطئ البحر، وتحديدا في موقع يدعى خربة كمران، عثر على مجموعة لفائف ومخطوطات نادرة تضم 970 قطعة أثارت اهتمام الباحثين والمؤرخين المعنيين بدراسة نصوص العهد القديم. فهي تعود إلى ما بين القرنين الأول والثاني قبل الميلاد. وعبر تاريخه عرف البحر الميت بأسماء عديدة، منها بحر الملح وبحر عربة والبحر الشرقي وعمق السديم وبحر الموت وبحر ذغر. وأورده المقدسي في أحسن التقاسيم قائلا أنه البحيرة المقلوبة. وأورده ناصر خسرو باسم بحر لوط. أما أول من أطلق عليه اسمه المعروف حاليا فهو المؤرخ الإغريقي بوسانياس. وللبحر الميت خريطة قديمة مرسومة بالفسيفساء تعود إلى القرن السادس الميلادي، محفوظة ضمن مقتنيات كنيسة مأدبة. وبالإضافة إلى مياه نهر الأردن التي تصب فيه، فإن ثمة روافد أخرى يتغذى منها البحر الميت، وهي مجموعة الأودية والسهول الممتدة على جانبيه الشرقي والغربي، والتي يصل عددها في الجانب الغربي إلى 23 واديا وسهلا، بينما في الجانب الشرقي 5 فقط. وتبلغ مساحة المجاري المائية المتعلقة بالبحر الميت نحو 40.6 كيلو متر مربع. وجل التدفقات تأتي من المناطق ذات الكثافة المطرية النسبية لمجرى نهر الأردن إلى الشمال،
وكذا من المنحدرات العمودية للوادي المتصدع في شرق وغرب البحر الميت. وفي العام 1847 توجه الإنجليزي توماس مولكنسون من البحرية الملكية البريطانية لاستكشاف البحر الميت، إلا أنه مات بعد أسبوعين من دخوله المنطقة. وفي العام التالي قامت بعثة أمريكية ترأسها ويليام فرانسيس لينش بزيارة البحر الميت للوقوف على مدى أهميته العلمية والدينية والاقتصادية. نزلت البعثة أولا في مدينة عكا، وذلك في 4 من إبريل، ثم انتقلت عبر الجليل إلى بحيرة طبرية عبر نهر الأردن، ومنها إلى البحر الميت. واستمرت البعثة 3 أشهر تمكنت خلالها من رسم خرائط لشواطئ البحر الميت والمرتفعات المحيطة به. وقد تعددت بعد ذلك الرحلات الاستكشافية التي قام بها علماء أجانب وعرب، أثمرت عن اكتشافات غير مسبوقة حول طبيعة وخصائص هذا البحر الفريد. وبلغة الأرقام فإن البحر الميت يتقدم بالعديد من الأرقام القياسية التي يمكن إبراز أهمها في الآتي: إنه أخفض بقعة على سطح الكرة الأرضية، حيث يبلغ منسوب شاطئه بحسب قياسات 2013 نحو 400 متر تحت مستوى سطح البحر. تركيز الأكسجين في هواء منطقة البحر الميت هو الأعلى على مستوى العالم، كونها المنطقة الأكثر انخفاضا، حيث تصل نسبة الأكسجين إلى 36%، علما بأن النسبة المعتادة والمتعارف عليها عالميا تصل إلى 26% فقط. الضغط الجوي في منطقة البحر الميت هو الأعلى على مستوى العالم، حيث يتراوح بين 796 و 799 ملم زئبقي. تتجاوز نسبة الملوحة عادل 9 أضعاف تركيز الأملاح في البحر الأبيض المتوسط. تتحول مياه البحر الميت مرة كل 4 إلى 5 سنوات من اللون الأزرق إلى اللون الأبيض الحليبي، ويكون ذلك في أشد الأوقات حرارة. وقد أرجع العلماء هذه الظاهرة إلى الترسب المفاجئ لمادتي الأرغونيت والجص. يصل متوسط الوزن النوعي للمياه عند السطح إلى نحو 1.206 غرام لكل سنتيمتر مكعب، ينخفض في الصيف إلى 1.201 جرام لكل سنتيمتر مكعب. وفي مثل هكذا كثافة يصبح باستطاعة أي شخص أن يستلقي على ظهره فوق سطح الماء ويطالع بأريحية كتابا أو صحيفة، أو يدخل في حالة تأمل عميق مع النفس دون أن يتعرض للغرق، مما يعطي البحر الميت ميزة كبيرة في مجال السياحة الترويحية. ورغم ملوحته الشديدة ونعته عبر التاريخ بأنه ميتا، أي لا توجد به حياة، إلا أن العلماء تأكدوا من وجود أحياء في هذا البحر نجحت في التأقلم مع الظروف البيئية غير المعتادة التي تسود هناك. وبحسب ما صرح به عالم الأحياء داني لينسكو لوكالة رويتر، فإنه تم التقاط صور واضحة لشقوق في القاع يتدفق منها مياه جوفية، وبأخذ عينات من تربة هذه الشقوق وفحصها تبين وجود كائنات مجهرية لم ترى من قبل. وأشار: لقد فحصناها وكانت تعج ببكتيريا حية وطحالب بتركيزات أعلى من المتوقع. وحول تجربته في الغوص والتصوير في مياه البحر الميت يقول كريستيان لوت خبير الأحياء والمصور تحت الماء المشارك ضمن الفريق الألماني: الغوص صعب جدا في مياه البحر الميت، نضطر إلى حمل الكثير من الأثقال لنغوص. وجدنا هناك تلك النقاط البيضاء والملونة، وأدركنا كباحثين أنها بكتيريا وأشكال من الأحياء الفريدة. نحن أول من دقق فيها، إنه أمر رائع حقا. كانت منظمة الصحة العالمية قد أدرجت منطقة البحر الميت في العام 2011 كأحد أهم مراكز العلاج والاستشفاء، ومنذ ذلك الوقت ازدادت السياحة العلاجية القاصدة لهذا البحر بشكل كبير. والحقيقة أن قدماء المصريين سبقوا منظمة الصحة العالمية في معرفة الأهمية العلاجية لمكونات البحر الميت، حيث أن بعض المخطوطات وكذا الجداريات الأثرية تشير إلى استخدام بعض مكوناته ضمن تركيبات علاجية خاصة بعلاج البهاق والجرب، إلى جانب استخدامها في تركيبات مستحضرات التجميل والعناية بالبشرة. وبحسب دراسات علمية حديثة فإن عيون المياه المعدنية ونوافير المياه الساخنة والطين البركاني الغني بالعناصر الطبيعية
تجعل من منطقة البحر الميت مقصدا مهما للعلاج والاستشفاء. وقد ثبت أن ارتفاع نسبة الأكسجين في هواء البحر الميت يساعد كثيرا في ضبط الدم وتنظيم ضربات القلب، وأن تركيبة من الطين الأسود الغني بالأملاح والعناصر المعدنية يمكن أن يعول عليها كعلاج طبيعي للمصابين بالصدفية والبهاق والفطريات الجلدية وقشور الجلد وحب الشباب. كما ثبت أهمية المستحضرات المستخلصة من الفلزات الذائبة في شد البشرة وتنعيمها. وللاستفادة من عطاءات البحر الميت العلاجية والاستشفائية فقد أقيمت على شواطئه عدة مراكز طبية متخصصة، سواء على الجانب الأردني أو الجانب الفلسطيني المحتل. أولها بدأ العمل عام 1989 وما زال يقدم خدماته إلى الآن في إطار برامج علاجية ووقائية وتأهيلية خاصة في مجال العلاج الفيزيائي والحراري والحركي، إلى جانب المنتجعات للراحة والاستجمام أو ما يعرف بسياحة النقاهة. لقد أبدى كثير من العلماء خشيتهم من أن يختفي البحر الميت نتيجة ما يتعرض له من إهمال واستنزاف لثرواته ونضوب مياه روافده. والسؤال الذي يطرح نفسه بقوة: هل يختفي البحر الميت حقا؟ هذا ما ستكشف عنه الأيام والسنوات القادمة. تقبلوا خالص تحياتي، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وترك تعليق أسفل الفيديو ومشاركته مع الأصدقاء.